بشرفك طب. طب عندك ماسحه يونس. جا اسد جا اسد شوف. شنو؟ لا دقيقة اريد اشوفه للاسد هذا. تعال شوف بشرفك. هسه العالم عبالك. وينه؟ ما يصدق. بس دير بالك. وينه؟ بعمين يخاف. لا بس اريد اشوفه. هذا يونس يخاف من هذا. لكن شيء عليه. يا يونس يخاف من هذا الاسد. والله بالمكناسه. ها شوف. المعترضين اسمع يا ولد، انتبه يا ولد، اسمع.